الطاولة اللي قدامنا هنايا راح تكون حكايتها حكاية ما شاء الله. وهذه الطاولة ما شاء الله اللي بزاف الناس والزبائن تاعنا راهم استفادوا معنا بهذه الطاولة اللي راهي تميز به هذا الكرسي اللي هنايا. كيما راكم تشوفوا الكرسي هذا ما شاء الله راهو جاي arrondi. بزاف الناس عجبهم هذا الكرسي ولقات استحسان كبير من عند الزبائن تاعنا. و surtout شوفوا لتحت راهي renforcée لتحت بدعامات في الارجل تاعها. وشوف معايا ثاني كيف راهو جاي الانحناء تاعها، capitonnage الواعر. و même temps ثاني راح تكون بال huit places كيما راكم تشوفوا، huit chaises هنايا، يعني ثمان اشخاص يقعدوا في طاولة ملمومه complet، تلم كامل الشمل تاع العائلة تاعكم، تريحوا à l'aise وتقعدوا تبادلوا اطراف الحديث. و bien sûr les dimensions تاعها، شوفوا معايا dimensions راح تكون متر 90 على 90 سنتيم، بصح السعر تاعها راح يدهشكم بزاف اللي هو 7 ملايين و900 فقط. هذه هي complet ويزيدوكم التوصيل معاها مجاني كما راكم تشوفوا. الا ما حبيتوش ولا عندكم عائلة صغيره، يعني الله يبارك انتم راكم ست اشخاص برك في الدار، هاي اللي كاينه خوتها فيها متر 90 متر 60 على 90 سنتيم ودير غير 6 ملايين و900 فقط. هاو ليك السعر تاعها باش تشوفوا. و les dimensions تاعها لهنايا ماشي 80 سنتيم، العرض تاعها راح تكون متر 60 على 90 سنتيم في العرض تاعها لهنايا كما راكم تشوفوا. مرحبا بكم.